تفضلي تفضلي اختي فوفا، جاوب على هذا السؤال، جاوب على هذا ولماذا السؤال. واخا، ولماذا يا شيخنا الفاضل البارح كيحط واحد التويته على تويتر وتيقول بان المغرب ما قدر تيصنع حتى دراجة هوائيه، عاد يخترع جوج سيارات؟ سيدتي العزيزة، لماذا هذا التهجم وهذا التهكم؟ يا سيدتي الغالية، الله يحفظك ويبارك فيك، أنا رددت عليه في منصة ديال شوف تيفي البارح، ورددت عليه في فيديو خاص على قناتي في اليوتيوب، وهذا هو واجبنا. لكن ماذا تريدين؟ لنفرض ان سعد الشرعي طلع وبدا كيعرق الناس جد والتصيله من الصغير حتى للكبير، ماذا عسنا ان نفعل؟ وهذيك الأخت الساعة فوفا، شيخنا الأخت فوفا اللي ما الفيزازي باش فهماتش. غادي، اسمح لي اخويا بلاتي، الله يعطيك السر بلاتي، منين غادي يعرق الناس داروا التصيله ديك الساعة عاد هاد الاخوان المطبلين لا عاد غادي يكرهوا ديك الساعة وين يكرهوا. عندي لك شيخنا اخر سؤال باش ننزل في حالاتي، باش هاد اخت فوفا، الاخوان راه سواء نشاركوا ما معكم في الحوار، تحملونيش. سواء عيطوا راسكم في الوطن. راه ما حاطينش. انا باغي، انا مصطفى وانا كما كنتسنى. انايا عندي سؤال، ما عنديش ليه سؤال. إلا كان بغيت ممكن نسولك شيخنا الفاضل، في الرأي ديالك حول واحد الاسم اللي سمعناه مؤخرا بزاف هنايا في اللايفات، هو الخزرجي. والله ما كنعرف. يا لا ما كنعرفوش. المهم الاخت فوفا، الا كان واحد مالكم دابا، مالكم إلا كان واحد كلكم تصرف شرعي. مالكم كلكم كتهاجموا؟ خليوها كلكم خليوها غير لاباس. tranquille. عبد وانت القادر. اللي حسابك راسك، وانت اللي حسابك راسك راه شي حاجة، انا ما كيهاجم حتى واحد. راه حنا نوفل. داويين غير على يماني، راه ما نوفل. داوينش على مغربي. نوفل، راه نوفل، يماني خصنا غير هذا. شوف، راه غير غير خاصنا يماني هذا. عفواً، لا، لا، أمان، غتعديتو سكتوا، بزاف سكتوا، سكتوا. الحدود ياك لاباس. سيدي سليم. سكتوا. ويلي. سكتوا، سكتوا. عبد الخالق. واش هادشي خويا من قبيل هادشي بلاتي. قال جينا عندك ديك الساعة قولها لنا من بلاتي، الاول وما وسكتوا، طلعوش خلينا أخويا من نهضروا، قبيل. الله يهديكم. سكتوا، ايوا سكتوا، علاش خلاوني نهضر؟ أشوف، هادوك جوج بلاتي اللي ركزوا عليا كل مرة ياك أمان، لاباس. اسكت. اختي فوفا عندك وما 3 عرفناش دقائق الشرعي فيها كيجيكم من اللي عجبك. العائلة ولا مشاركين معاه الجنسية المغربية. بلاتي. السلام عليكم. وعليكم حتى خويا واحد مدريد، الاخوان باش راني يساليو هذا الشيء هذا، الله كنتسنى. يحفظكم. خليوها راني الاخت فوفا كنتسنى تكون 3 نوض دقائق عافاك. الكلمة ديالها. انا الكلمة اللي غادي نقول، يعطيهم الخير، الله يحفظك. العز لخوتي المغاربة الحرار يا اللي ما سيدي. كيرضاوش على راسهم الذل وما يرضاوش على راسهم شي اجنبي يجي يسب لهم ملكهم ويسب لهم مقدساتهم ويتهمهم بمجموعه من التهم، وكاينين الاخرين اللي تيطبلوا ويزغرتوا ليه. وحنايا عندنا اللايفات ديالنا فينا نعبروا عليهم بجميع وكامل حرية التعبير. ما يجي لهذا عبد الخالق يعوج عليا كمارته في الكاميرا، ما يجي داك اللي حداه كل مرة يقاطعني. باز ليكم يا منبطحين، خليكم لا، لا، هكا. فوفا. طبلوا الشرعي وطبلوا الاجنبي وهكاك غادي تبقاو. وفاش يجي هذا الاجنبي كما قال الشيخ فيزا كلمة خويا يسبكم مدريد. ولا يعايركم، ديك الساعة جاوبوهاش. واحد ما يجاوب. ديك الساعة ما جاوبوهاش. راه ماشي غير براش. شنو هو الشيء داك عبد الخالق انت وهذاك اللي خليوها. لا، لا، فوفا، احترمي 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 خوتنا المغاربة. معذرة داك اللي جا قال لكم جا، معذرة داك اللي جا قال لكم جا التيك توك لقى غير تبرهيش الكلمة براش، عيب وحتى عليك الشرعي عاد كيدافع على لا، ما الوطن. تجاوبوهاش عافاك. لا، لا، ما تجاوبوهاش. الى يوم الدين. ما تجاوبوهاش، ما تجاوبوهاش. عيب. لا، ما تجاوبوهاش. انتوما ولا الشرعي ديالكم اللي من الصباح انتوما تطبلوا له. بغينا نناقشوا معاكم بالعقل ما خليتوناش، بقيتو كتستفزونا بجميع الاساليب، انتوما خرجتونا على طوعنا والحمد لله. ديما كيجي الاجنبي وتيقسمكم على جوج، في الاخر كيجي الاجنبي وتيقسمكم على جوج، في الاول قسموكم الانفصاليين على جوج. اختي فوفا غادي غير سميتو، غير عطيتيها واحد. خليوني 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 نقدم اللايف. ما نغوتش، بلا ما نغوت. خلينا اخوتي الا سمحتوا غندوش، الله يرحمكم الوالدين، مازال مغبر وموسخ الى قبل. مازال ما هضرتش. مدريد ممكن modérateur عافاك عاجل. الا بغيتو. والله ما كتخليو الناس عاجل عاجل modérateur.